سقيا لملاعب الصبا ومغاني الشباب، ما أمرها وما أحلاها على قلوبنا إذا عدنا إليها بعيون غطاها المشيب بسحب من الوهن. إنها تثير في نفوسنا زوبعة من الذكريات، يعتلج فيها الأنس والحنين والأسف والوحشة، ونتذكر أحبتنا الذين فارقونا وفارقناهم. ومن مغاني صبايا وملاعب الشباب حماة الشام: فارقت الأهل والوطن غير مختار، فاعتلج في النفس هاجس التذكار، واشرأبت الروح إلى تلك الديار، فقلت وأنا أستغفر العزيز الجبار: فقلت خفقة قلب بلوعة صب، نفس عن دنياك زمي وبباب الله أمي، تسأليني كيف حالي، كيف فهمي، كيف علمي، أنا أحيا باغترابي بين تجريح وذمي، فلساني عربي بين كرد ثم عجمي، أنا في رمضاء هجر قد أماتت كل فهمي، أشعلت آهات صبري وأنا أذو بكتمي، أنا فيها هاتاي جسمي أبها يأفل نجمي، أنا في حالي فصيح فافهموا كهفي ورقمي، تشعل الأيام حربي وأوافيها بسلمي، لا تواتيني بوصل وأداريها بحلمي، الهوى ضاع وضاعت لي صبابات بقومي، إن وجدي بحماة وجد يعقوب بكتمي، إن وجدي بحماة وجد يعقوب بكتمي، فنواعير حماة شاركت دمعي بسجمي، أتراءها ببعدي بين إشمامي ورومي، لا أبث الهم إلا للذي يكشف غمي، فله وجهت وجهي وله حجي وصومي، ليتني أرجع يوما للحما صاحب وهمي، يا حماة الشام هل لي أوبة تشفي لسقمي، أنت في يقظة فكري، أنت في أحلام نومي، أنت قيثارة شجوي وشدا زيري وبمي، أنت لي لحن ثقيل بمصير المدلهم، فاروي يا سعد حديثي، فاروي يا سعد حديثي بأبي أنت وأمي، وهب الله سهاما حب سعد كان سهمي، أنا في سعدي شغوف عنه لم ألها بنعمي، لم تكن تعلم نعم أن شيخي سعد نجمي، سيدي محمود شيخي أنت فخري بين قومي، أوهل يسمح دهري زورة تشفي لسقمي، علني أشفي غليلي فمتى يصدق حلمي، أقطع العمر اشتياقا وحنينا لك يومي، بك شرفت جهارا أنت خالي أنت عمي، أينما كان فؤادي فإلى نجواك عومي، من أنا لولاك دينا، أنت من نوهت باسمي، أنت من نور قلبي، أنت من أذكى لفهمي، أنت معراج فتوحي، أنت في الأيام قرمي، أنت متن لأبي العرجاء في حال وعلمي، بأبي من أضرم القلب اشتياقا فاق فهمي، ما لقلبي يتلظى
بين هجران وصرمي، وأرى فيك حنانا قد حكى تحنان أمي، وبعلم الذوق منكم كان في مرعاه سومي. قلت لي يوما مقالا ذاب معناه بلحمي، عنك لالا أتخلى وعلى وجهك ختمي. رضي الله تعالى عنكم في كل يوم، وسقى روضك غيث وهو بالوسمي يهمي. وسلام الله يهدى لك في بدء وختم. مات هذا ورد روض ناشرا معطار شمي، وأبو عروة غنى وأكف الذوق تومي. أنت كالليث بن سعد أنت للأشبال تحمي، وتناديني بغيب الله يا شيخاه باسمي. عندها يبرز لطف الله والأقدار تحمي، وصلاة الله تهدى لنبي عرب وعجمي، ولآل ثم صحب حبهم في الدين قسمي، ولأهل الله طرا تتوالى كل يوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة جلوا بدور أوجه وبالشموس شرفا تقنعوا، يا ما أحيلا يوم جاء ركبهم كأنما كل رديف يشع. أستودع الله فؤادي عندهم وهو الفؤاد الذائب المقطع. السلام عليكم ورحمة الله.